سلام خاوتي وخواتاتي. هنا يعني جيت نطلب منكم الدعاء مع ناس اللي تقاسوا بالحريق في ولاية جيجل في البويرة. يعني ربي يكون معاهم إن شاء الله، وربي يقويهم، وربي يعني يسترنا من هاد الحرائق. يعني وربي يهدي الناس اللي كانوا هما السبب، يعني اللي كان السبب يا ويلهم. هي كاين يعني كاينين الناس اللي قالوا يعني هذه النار من الحرارة، يعني يكون هذاك السجاج، يعني يكون السجاج كي يسخن بزاف يطرطق ويمد الأشعة، هذيك هي اللي كتخلي يعني تقريبا أغلبية هذيك اللي تمد هاد الحرائق، يعني اللي تشعل النيران بدون يعني سبب، بدون الناس، ماشي يعني الناس اللي يحرقوها، ولكن كاين فيه اللي ناس يكونوا ليهم يد. يعني لهذا نطلبوا ربي يهدي جميع الناس اللي كيكون يعني سبب في حرق هاد الغابات الجميلة اللي تمدلنا منظر في ولايتنا، منظر شباب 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 يعني، والحيوانات يعني اللي راحوا يعني كمية كبيرة، ناس مساكن اللي راحوا، كاين ناس اللي راحت العيلة complet، العيلة كامل، يعني لا كان يعني كانت من عند ربي يقولوا راهي مكتوبة، ولكن لا كان يعني فيها يد إنسان شعلها يا ويلو مع ربي. وحنا واش نقولوا؟ يعني ربي يحفظ الأمة الإسلامية كاملة إن شاء الله، لأن كاين اللي يعني اللي فقدوا العائلة، كاينة عائلة كاملة راحت، ربي يرحمهم ويوسع عليهم إن شاء الله.